السلام عليكم البنات، كدايرين بخير؟ نتمنىكم تكونوا كلكم في تمام الصحة والعافية وانتم تتشاهدوا في هذا الفيديو القصير. اليوم البنات وجدت واحد الرفيسه وما حطيتش معكم لا مقادير ولا حتى شي حاجة، تسقيت وقلت بلاتي بلاتي نصور هذا الطبيسيل، عجبني مذاقا وشكلا، جا ما شاء الله متوم فيه الحلبة العدس. والله الا كاع ما كنت ناوية باش ندير الرفيسه، ومني درتها عجباتني قلت بلاتي غنبارطاجيها، واخا ما حطيتش الاقامة ديالها، راه معروفة الاقامة ديال الرفيسه اصلا راه déjà عندي في القناة. هادشي اللي كاين البنات، المهم هو المشاركة باش نبارطاجي معكم هذا الفيديو القصير باش نحفزكم نتوما نوضوا اختي ديروا الرفيسه. البرد هذا هي اللي تتنفع فيها العشوب، راس الحانوت، المساخن، كل واحد اش تيقول لهم زوينين دابا في هذا البرد هذا مع الثومه والحلبه، تتعطي حتى الطاقة وتتسخن. في الحقيقة حنا راه عندنا واحد البرد اللي اش نقول لك ما تنفع فيها الحريره والرفيسه، شي حاجة هكا اللي سخيخنا. هادشي اللي كاين البنات، انا بغيت نبارطاجي معكم، راه عارفاكم كلكم حادقات، كلكم ما شاء الله عليكم متالقات. المهم هي المشاركة مع بعضياتنا، شي تستافد من شي. انا نشوف لك القناة ديالك وانت تشوفي ليا، وهي غادا كل واحد تيستافد من الاخر. كاين اللي تديريه انت ما تنديروش انا، واللي تنديرو انا ما تديريش انت، يعني ماشي مشكل، تنستافدوا من بعضياتنا. المهم هي المشاركة، ما راه معروف كل واحد خيرو في دارو، كل واحد يعني الطريقة ديالو باش تيطيب، حتى شي واحد ما تيوري شي واحد، حنا تنبارطاجيو مع بعضياتنا وصافي. وما تبارك الله دابا كلشي موجود، ما كاينش اللي ما معلمش الطياب نقولوا ليه باش تعلم، كلشي معلم ما شاء الله عليكم. دابا تبارك الله كلشي موجود، كلشي في يعني كثر. هادشي اللي كاين البنات، قلت غنبارطاجي معكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم دعمونا بال like وبالاشتراك. ما تنساوش البنات اللي طلع لكم الفيديو، الله يجازيكم بخير، ما فيها عيب، درتوا واحد ال commentaire زوين وحفزتوا لي القناة ديالي، الله يجازيكم بخير. وهادشي اللي كان اخواتاتي، استودعكم الذي لا تضيع ودائعه، الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.